هذا اكو واحد اخوه كبير مربيه من عمره يومين الى 18 سنة، اتوفى اخوه، فهذا يعشق موت، حلف ما يذب الاسود طول عمره وحياته. فرد للدوام المدرسة، شاف المدير قال له لو انا لو انت بالمدرسة، لو تذب الاسود حالك حال الطلاب. داوم وقف قبال المدير يقول له ادعي من الله موت ولا يخليني اذا ذب السواد على المربيني، ادعي من الله موت ولا يخليني اذا ذب السواد على المربيني. شقل لمرايتي منوقف واحسها تقول بالابيض لون وجهك لا تراويني، شقل لمرايتي منوقف واحسها تقول بالابيض لون وجهك لا تراويني. الشمع شنه الشمع لو ما ظلام الليل، الشمع شنه الشمع لو ما ظلام الليل، انا بغير الاسود تعثر سنيني، الفاقد ما يحط على السفينة شراع، الفاقد ما يحط على السفينة شراع، الفاقد ما يحط على السفينة شراع، ابيض والبياض يقول يشويني، ابيض والبياض يقول يشويني. اذا قصدك نظام مخالف الطلاب هاك اخذ الدليل ولا تحاكيني، لبس بيت الله اسود ربعة تلبس بيض، لبس بيت الله اسود ربعة تلبس بيض، مو هذا لا اشوفه بدينك وديني. كنت اكسر المرمر وانطل الحيطان، هسه الماي من نتلاوى يلويني، هسه الماي من نتلاوى يلويني. قال الله اكبر. اذا تقصد على اسود هاك فص العين، هي ومايها متبري من عيني، هي ومايها متبري من عيني. قال الله اكبر، صفق راح براح، سولف لي على اخوك والله بتشيني. يستهزأ عرفته وسولفت له شوي، وصدق خرن عيونه من قلت له ديب، وقار الشيب قال وصبغ حتى الشيب، لابو جرح اللي يخضر من يريد يطيب، صواب الشاله ويلتم ليمن من يرجع.